في حر الصحراء حاجة واحدة دايما هي اللي بتفضل باردة. فلوجن FR19i تلاجة وفريزر في نفس الوقت، مثالية لكل مغامرة وبتناسب حجم أي سيارة. ولوحة تحكم رقمية وباب كمان تقدر ان انت تعكسه من الجهتين، ومميزات كتيرة للاستخدام اليومي. مقاومة للصدمات وهادية، وجواها بطارية بتقعد معاك أطول وقت ممكن، وجاهزة لأي طريق وأي مغامرة.